بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله غادي نعاود لكم واحد المعاوده اللي طرات. انا كنت ساكن في فرنسا، وولد عمي واحد نهار السبت جيت شويه معطل، قال لي ودي فين صليتي اليوم؟ قلت له ودي انا صليت عند واحد البلاصه كيقولوا ليها لوبافيتش، تماك فين صليت؟ قال لك اودي خير اللي ما جيتي تصلي معنا هذا نهار السبت. قلت لي علاش؟ قال لك اودي جا واحد السيد تماك، وداك السيد ما كيما تشوف الوجه ديالو كله معواج، حرام بنادم يتعجب في خلق ديال سيدي ربي. اللي شاف شي حاجه كيقول الله يستر. وقال لك اودي هاد السيد هذا ملي جا ما قديناش نصلي ولا والو، على حقاش الوجه ديالو معوج، هو مسكين زحاف وقاعد على واحد الكرسي وما كيما نعاود لك. ويعاود ليا المعاوده اللي طرات مع داك السيد هذا اللي جا الجمع في فرنسا في لو 19 ارونديسمون. قال لك اودي هو من لندن، واحد النهار خارج من الجامع وهو غادي للدار ديالو، وكانت واحد البنت اللي هي صغيره يكون عندها شي 19 عام، وديك البنت من الفاميليا كبيره في لندن وما خصها والو. هي حتى هي خارجه من الجامع مع الوالد ديالها، وفي الطريق وهي تشوف هذا السيد هذا الزحاف هذا، قالت لباها سير عافاك للدار، وتبعد داك السحاف اللي هو الوجه ديالو كله ربي يستر كله معوج، تبعاه حتى شافيت فين ساكن وهي ترجع عند باها. قال لها باها فين كنتي يا بنتي؟ قالت له ودي راه شتي داك السيد داك السحاف اللي شفنا غادي للدار ديالو؟ قال لي اييه. قالت له هذاك اللي بغيت نتزوج معاه. قال لها واش فين هما العينين ديالك؟ واش كتشوفي مزيان ولا لا؟ انتي تقدي تشدي واحد دري صغير بحالك وانتي غادي عند السيد كله مهلوك، ها هو قاعد على زحاف وهو ما فيه ما تشوف، اش ديري بيه؟ قالت له واخا اللي بغا يكون، انا بغيت غير داك السيد. ايوا هما فاميليا كبيره، مشاو العلماء كلهم الكبار اللي كاينين في لندن تكلموا مع ديك البنت، وديك البنت قالت ليك منو يتخلق، ما قدو يديروا والو وما يجوجوهم. في هاد ليستوار هادي كان واحد السيد اللي هو بنادم حنا كيقولوا عندنا بنادم الا كيحل فمو داكشي اللي خرج من فمو تيخصو يديرو. هو كان قال ليه واحد النهار انت الا تزوج انا نعطيك مليون ديال الدولار. وداك السيد كان ما عنده والو، ملي غادي يجيب ليه مليون ديال الدولار وهذا تزوج، دونك il a été obligé de faire ce qu'il lui a promis avec sa bouche. داكشي اللي خرج من الكلام ديالو بز منو يصوبو. واش دار؟ هو ما عنده مليون ديال الدولار، هو كيمشي من الجامع للجامع كيعاود ليستوار وكيجمع الفلوس باش يعطيه حتى يعطيه 1 مليون دولار. الوغ هذاك العليم اللي كان في الجامع قال لهم شوفوا هنا اون فوا في هاد ليستوار هادي سي سوار فيغيدي كانت، ماشي زعما هادي ليستوار كان طرات، عاود لي ولد عمي كيقول لك دونك لو غران بروفيسور كي ايتي على في الجامع قال لهم شوفوا
سبحان الله العظيم كيفاش سيدي ربي كيقلب العينين ديال بنادم. جو اكسبليكي هاد الحاجه لحقاش بعض الخطرات كنشوفو في جواج، كنشوفو نقولوا واحد البنت وكنشوفو واحد الولد وكنقولوا ودي كيفاش هاد البنت هادي تزوجت مع هاد الولد هذا، شوف هي كيفاش دايره وشوف هو كيفاش داير، ولا لا اون رونفيرس كنقولوا ودي شوف هاد السيد كيفاش دا هاد المراه هادي، شوف هاد السيد كومو يلي وهذا كيفاش رضى بهاد البنت هادي. دونك سبحان الله العظيم quand c'est le donc c'est quand Rabbi il veut que cette fille là il prend ce garçon là donc كيقلب العينين ديال بنادم بحال هذيك البنت كومون il a pu se marier avec هذاك السيد، كيفاش يمكن يتزوج مع هذاك السيد اللي هو ما كيما تشوف فيه. حنا الرجال ما يقدروش يشوفوا في الوجه ديالو هي كيفاش يمكن لها يتعيش مع هذاك السيد. الا كنشوفوا سبحان الله العظيم كونت لو بون ديو يدي هاد البنت هادي تتزوج مع هذا ولا هاد الولد هذا يتزوج مع هادي، كيقلب العينين ديالو تيبغي يقول هو كيشوف ديك البنت مزيان، هي كتشوف داك الولد مزيان، ولكن حنا سي اوت شوز. هادي واحد الحاجه. دونك هاد السيد هذا سيدي ربي ملي هي ديك البنت خصها يتزوج معاه، دونك بوال هذاك السيد هو مكمول. وزيد سبحان الله العظيم ربي pour montrer la force pour montrer sa force باش سيدي ربي يبين الفرصه ديالو شحال كبير سبحان الله العظيم. حنا كنقولوا سبحان الله العظيم جاب ليه اون جون في باش يتزوج معها، وزيد زاد ليه 1 مليون دو دولار علاقاش هذاك صاحب ليه باش ما عمر ما يتزوج. داكشي باش حلف مو، وملي حلف مو دونك il a été obligé de respecter ses paroles، بين داكشي اللي خرج من فمو يديرو. وسيدي ربي عطاه جوج د الحوايج، عطاه يتزوج سبحان الله العظيم، وعطاه 1 مليون دو دولار. كيبغي يقول مليون ديال الدولار اللي كيبغي يقول كل شيء من سيدي ربي سبحان الله العظيم. Donc il faut pas se décourager, il faut faire confiance au bon Dieu. والله كبير سبحان الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي بغى يتصل بنا 972 58 441 30 46. مرحبا بكم المغاربة. Bon courage. Grand rabbin Abraham.